अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरत यूसुफ आयत नंबर 19 से रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाअत सय्यारतुन फ़अरसलू वारिदहुम फ़अदला दल्वह। قال يا بشرى هذا غلام قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وشروه بثمن بخس دراهم معدودة دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه लिम्रअतिही, ठीक है, लिम्रअनी लिम्रअतिही जी। वक़ाल लज़ी इश्तराहु, ठीक है, फिर से पढ़ें। वक़ाल लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिम्रअतिही अक्रिमी मस्वाह। पेंसिल्स ऊपर रखें और एक एक हर्फ को गौर से देखें और देखें कि क्या हर्फ है, उसकी क्या हरकत है, और जब मैं पढ़ रही हूँ तो उसकी क्या आवाज़ है, और जब आप पढ़ेंगे तो अपने आप को खुद देखें क्या मैंने ठीक पढ़ा। ठीक है, अगर ये चंद चीजें मुसलसल अपनी तवज्जो उस पर रखेंगे तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि गलती कम से कम होगी। लेकिन अगर थोड़ी देर तवज्जो करेंगे, थोड़ी देर फिर कुछ और सोचने लगेंगे, फिर मुश्किल हो जाएगा। फिर से पढ़ें। वक़ाल लज़ी
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. जी, अब जब सुनेंगे तो एक भी हर्फ आपने सुनने में मिस नहीं करना, ठीक है? एक एक हर्फ को सुनना है, समझ आई या नहीं? पूरी कोशिश आपकी यही होनी चाहिए कि एक एक हर्फ, जिसे कहते हैं एक एक हर्फ को उसका हक देना. हक कैसे देंगे? एक एक हर्फ को उसका हक कैसे देंगे? जब उसकी तरफ तवज्जो करेंगे सबसे पहले, ठीक है? وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. مثواه مثواه. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. ولنعلمه من تأويل الأحاديث. تأويل फिर से ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. फिर से ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. وراودته التي फिर से وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. بيتها ألف के ऊपर मद है, फिर से पढ़े. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. عن نفسه بيتها عن نفسه
بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت यूं नहीं पढ़ेंगे, फिर से पढ़ें वग़ल्लक़त الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه برهان ربه फिर से पढ़ें अर्रआ से كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل من قبل إن كان قميصه قد من
قبل فصدقت وهو من الكاذبين إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم إن كيدكن عظيم إن كيدكن عظيم إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين إنك كنت من الخاطئين من الخاطئين من الخاطئين इन عين नहीं पढ़ना फिर से पढ़ना इन्नकी إنك كنت من الخاطئين फिर से पढ़े मिनल من الخاطئين अब ता को भी मोटा रखना फिर से मिनल من الخاطئين من الخاطئين من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا قد شغفها حبا قد شغفها حبا قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين إنا لنراها في ضلال مبين
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا. जी, जितने भी नून पे ज़बर है इनको कोशिश करें लंबा न करें और इलैहिन्ना को अलैहिन्ना नहीं पढ़ना. फिर से फलम्मा समिअत बिमक्रिहिन्न अरसलत इलैहिन्न वअअतदत लहुन्न मुत्तकआ. वअअतदत أعتدت وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا. منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله وقلن حاش لله ما هذا بشرا ما هذا بشرا फिर से وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم फिर से ولقد راودته عن نفسه فاستعصم
راودته फिर से वलक़द راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين फिर से पढ़ें ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه फिर से पढ़ें قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين أصب إليهن وأكن من الجاهلين أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين رأوا الآيات رأوا الآيات ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.